السلام عليكم خواتاتي، مساء الخير. واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. ان شاء الله هاد الفيديو يلقاكم كامل ملاح. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا ما تنساوش تصلوا وتسلموا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. صلوا عليه يا البنات. وما تنساوش تبداو لي الفيديو بهذاك ال j'aime. اليوم الفيديو تاع اليوم قلت مادام رانا على ابواب الدخول المدرسي، ان شاء الله يكون عام دراسي موفق لجميع التلاميذ. جيت نطلع عليكم بهذا الفيديو المحفز. حبيت ندير معاكم، نبدا معاكم تحدي. قلت انا نبدا الدخول المدرسي وحبيت نشاركه معاكم. قلت ممكن الامهات يتحفزوا معايا. على بالنا بلي الدخول المدرسي لازم لنا الادوات، لازم لنا الحوايج، دوكا نسحقوا شحال من حاجة وفيه بزاف المصاريف. قلت وعلاه لا، قلت انا مادام نبدا هذا التحدي ان شاء الله قلت نشاركه معاكم وتبداوه معايا. نقول لكم خياتي كملوا معايا الفيديو وخلوا لي تعليقاتكم المحفزه هكا باش نزيد نشارك معاكم des vidéos بزاف شابين. كما راكم تشوفوا خياتي، انا هاد المرة قررت اني ما نشريش شحيحة ولا نشري حصاله. حبيت هنا شفتوا déjà هادو الحصالات يعني ولا شحيحة اللي نشروهم كي نحو لهم الكاغط من الفوق نلقاو من الداخل غير باطا معجون لا باطا تاع الطوماطيش. اما انا قررت قلت هذيك 10,000 اللي راح نشري بها شحيحة وعلاه ما نزيدهاش للحصاله تاعي، والحصاله تاعي راح نديرها بالباطا تاع الحليب كما راكم تشوفوا تاع les bébés. يعني اي باطا تكون عندك في الدار، كاش باطا تاع زجاج، كاش باطا تاع بلاستيك، شريتي اي حاجة هكا، هذيك العلبة يعني ما ترميهاش، ديريها حصاله خير من تروحي تشري وحده ب10,000، وهذيك 10,000 تخبيها لداخل. تقدري حتى كي يكون هكا عندك فنجان ولا تلمي فيه الصرف وتخبيه، يعني مشي شرط حتى تروحي كيما قلت لكم تشرو شحيحة. المهم خياتي كيما راكم تشوفوا الجدول تاعي انا درته هنايا ب20,000، يعني ب20,000 برك راح تلمي وراح تلقاي مصروف شباب. ان شاء الله كي تكملي هذا الجدول ديالك. هنا راني دايرة انايا 100 خانه، كل خانه فيها 20,000، المجموع كامل 2 ملايين. دوكا نروحو كيفاه تلمي. انا هنا ما راحش نقول لك، ما راحش نفرض عليك ونقول لك يوميا حطي 20,000 في الشحيحه ديالك. معناتها تقدري مثلا اليوم عندك اذا كانوا عندك 40,000 عادي حطيهم 20 20 وشطبي على زوج خانات. اليوم ما كانش عندك ما تحطيش، كانت عندك 5,000 ولا 10,000 زيدي لمي عليها كي تلحقي 20,000 وحطيها في الشحيحه ديالك. فهمتوني خياتي؟ مثلا كانت عندك 100,000 شطبي على 5 خانات وحطي 100,000 في الشحيحه ديالك. دوكا نروحو للطريقة اللي تقول لي انا ما كاش كيفاه نلم وكيفاه ندير وكيفاه باش يعني نلم في شحيحة، ما كاش منين يجوني الدراهم. يعني تقدري، كاين بزاف ازواج اللي يخلوا للنساء المصروف تاعهم. مثلا الزوج تاعك خلالك باش تشري الخبز، انتي هذوك الدراهم لميهم يا سيدي، ماشي كل يوم، منين داك لميهم وعجني خبزه فطير في الدار ولا، وهذاك الصرف خبيه. خلالك الزوج تاعك باش تشري كاطو لوليداتك ولا، اللي تروحي تشري كاطو من برا ب15,000 ولا ب20,000، ديري لهم حاجة خفيفة في الدار، مسكوت ولا اي حاجة، وهذوك الدراهم تروحي خبيهم في الحصاله ديالك. المهم على بالنا بلي حنا نساء، كاين اللي عندهم دوكا نساء الله يبارك عندهم منحه تاع البطالة. المهم دوك انتي كي تولي تخبي راح دائما تتحفزي، و surtout كي تولي تشطبي على الخانة تولي ماذا بك كل خطره تزيدي تحطي غير باش تزيدي تشطبي وباش تكملي الجدول تاعك. كيما شفتوا خياتي انا هنا كنت حكمت باطا تاع الحليب درت لها فتحه بالموس هكا كيما شحيحة باش نحط الدراهم. هنا كيما شفتوا كنت انا هنا ما حبيتش نبدا الجدول، قلت هكا نشاركو معاكم. كان عندي شوية صرف كنت لماتو كيما شفتوا، قلت حتى نشاركو معاكم ونحط داخل الشحيحه تاعي نبداها معاكم هكذا باش تتحفزوا معايا. هنايا كيما شفتوا كنت حكمت 20,000 الاولى حطيتها في الشحيحه ديالي وشطبت على 20,000، زدت حطيت 20,000 واحدة اخرى، زدت تانيك شطبت على 20,000 واحدة اخرى، وهنايا كنت حطيت 10,000 10,000 يعني 20,000، وزدت شطبت على 20,000 مرة الثالثة. وهنا خياتي كانوا بقاو لي 20,000، 5,000، هايليك 10,000، 15,000، 20,000 كيما راكم تشوفوا. حطيتها كامل ونزيد نشطب على 20,000. وهنا كيما راكم تشوفوا خياتي كانت بقات لي 2000. هذا ما كان هاد 2000 اكيد ما راحش نحطها، راح نخليها كي نزيد نلايم عليها وراح نضيفها للشحيحه ديالي. انا هنايا فضلت اني نكتب في الكراس، على بالنا بلي كي تخلص القراية دائما يبقاو الكراريس تاع وليداتنا ولا خاوتنا ولا خياتنا فيهم الصفحات مع الاخر فارغين. على هذه انا جبت ال cahier هنايا تاع وليدي كيما راكم تشوفوا، كتبت فيه الجدول ديالي هكذا باش الورقة تبقى لي داخل ما راح تتبحر. يعني قلت بلا ما نلصقها في الشحيحه ديالي، قلت نخليها هكا في ال cahier تبقى كيما نقولوا حنا تبقى نقية ونلقاها. هذه هي حبيباتي كما قلت لكم، تحفزوا ما بقاش بزاف نلقاو هادوك. شوفوا ماشي شرط يعني حتى يتعمر الجدول، رانا شهر اوت الله يبارك. يعني شفتوا انا بديت الجدول معاكم رانا 30 جويي بديتو معاكم، يعني مازال شهر اوت وشهر سبتمبر ما نعرف وقتاش الدخلة تاع المسيد. ça dépend، بالك في بداية سبتمبر، بالك كيما العام اللي فات حتى 20، يعني مازال كاين الوقت. même اذا لحقت يعني الدخول المدرسي كنتي ما عمرتيش الجدول ديالك، كي تلقاي فيه غير مليون، تلقاي فيه 800، تلقاي فيه 1,200,000، هادوك راح تلقايهم. ماشي معناتها كي لميتي غير مليون ولا تقولي ما راح ندير بها والو، لا لا، عمرك الا تحقري الدراهم. يا لو كان تكون 1000 راك تكون 500، عمرك اذا تحقري الدراهم كيما يقولك الدراهم لو كنت تحقريهم يجي نهار وين يدوروا عليك. parce que علاه كي تكون عندك 1000 راك ولا 2000 ما ديري لهاش قيمة وما ديري لهاش حساب، هذيك 1000 راك ولا 2000 يجي نهار بالك وين تشتاقيها. مالا حبيبتي 1000 راك على 2000 على 3000 تلحقي 20,000، حطيها في الحصاله تاعك وشطبي على الخانة. وان شاء الله كامل تتحفزوا معايا وقولوا لي واش رايكم في الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله اذا لقيت تعليقات محفزه نزيد نشارك معاكم تحديات باقل سعر اللي تقدر اي اخت يعني تقدر تدير تحدي وتبدا تلم تلقايهم كما قلت لك لاي حاجة. دوك الدخول المدرسي، عندك طابليات، عندك ادوات، عندك كتب، عندك كاين اللي ما يكونش عندهم كراطب، يعني شحال من حاجة. كاين حتى وين تلحق الشتاء لازم الدراري لازم لهم les vestes تاع الشتاء، لازم لهم معناتها راح تلقايها هاد الحصاله. هذه هي خياتي حصالة، معناتها راح تلقايها في وقت الحصلة ولا الشحيحة، أكيد راح تشحي وراح تتحفزي غير باش تخبي. المهم حبيباتي ان شاء الله يكون عجبكم التحدي تاع اليوم، وان شاء الله تتحفزوا وتبداوها معايا كما قلت لكم باي حاجة تكون عندك، ماشي شرط تروحي تشري شحيحة من برا، يعني اي علبة تكون عندك في الدار، فنجان، اي حاجة، المهم ديري القلب وتكون عندك الارادة. المهم حبيباتي هنا يخلص الفيديو تاعنا، ان شاء الله يكون عجبكم. اذا عجبكم ما تنساوش تخلونا j'aime للفيديو، خلونا تعليق محفز، اشتراك للقناة و partage الفيديو باش يزيدوا يتحفزوا معنا امهات واحد اخرين. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. تهلاو برواحتكم والسلام.